اولا كل الشكر للي عم يتابعني يلي عم يرفع الفيديوهات ليستفاد اكبر عدد ممكن من المشاهدين. بشكر كل مين عم يتابعني، كل مين عم يشاهد القناة بكل انحاء العالم. طبعا ما حقدر اذكر البلاد بلد بلد. بشكر الجميع، واللي مو مشترك بالقناة بتمنى منه يشترك بالقناة، يفعل زر الجرس، يحط لايك للفيديو ليستفاد اكبر عدد ممكن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح كامل عن غسالة نوع ألتوس، موديل غسالة 181 اكس اي اس. غسالة ممتازة، غسالة سعة 6 كيلو، لوحة شاشة رقمية مالها. رح أعمل شرح كامل عن البرامج بالإضافة للوقت لكل برنامج بالدقيقة إن شاء الله. خليكم معي لنهاية الفيديو، رح أحكي شوي عن الغسالة وعن شرح لها. بداية عنا طفي والتشغيل بزر لحاله اللي هو بجنب الغسالة. عندي برامج الأبيض، القطنيات برنامج مفرع لأربع برامج. يعني عندي قطنيات حرارة 90 بداية. أولا حرارة 90، وقت البرنامج 155 دقيقة. عندي البرنامج الثاني أبيض كمان حرارة 60، 145 دقيقة. عندي برنامج كمان قطنيات للأبيض أو الملون كمان بيمشي حاله، حرارة 40، 150 دقيقة. عندي قطنيات لحرارة باردة، ما في حرارة نهائيا على البارد، مثل ما شايفين معي إشارة على المي اللي بتاخدها الغسالة، 125 دقيقة. عندي برنامج الاقتصادي أو الغسيل الزائد، خفق زايد مع اقتصادي بالحرارة اللي هو درجة حرارة 40، الوقت الزمني تبعه 180 دقيقة. عندي برنامج سريع درجة حرارة 30، وبنفس الوقت الوقت الزمني تبعه 30 دقيقة. عندي برنامج الغسيل اليدوي درجة حرارة 30 وبياخد 55 دقيقة. الغسيل اليدوي يلي هو يلي الغسيل اللي بينغسل على الايد، يلي هو انا كتير حكيت بالفيديوهات ببعض الفيديوهات عنه، ما فيه خفق كتير. ما في خفق بالغسالة، يعني الغسيل ما بيقلب كتير على اليمين وعلى جهة اليمين وجهة اليسار، ما في خفق. يعني تقريبا الغسالة بترتاح شي دقيقتين ثلاثة، بعدين بتخفق خفقة خفيفة، رد بترجع بترتاح. يعني الغسيل اللي ما بده خفق كتير غسيل يدوي. عندي على الشطف الملون، عفوا اللي بياخد معطر، شطف للمعطر. عندي الشطف 18 دقيقة. عندي برنامج التنشيف زائد كب المي، تنشيف زائد كب المي، ما فيها كب المي لحالها الغسالة، عاملين دامجين التنشيف وكب المي لحالهم مع بعض، 12 دقيقة. عندي برنامج صوف درجة حرارة 40، 75 دقيقة. عندي برنامج صوف درجة حرارة ما في على البارد، بياخد 60 دقيقة. برنامج الحرير، عندي برنامج الحرير بياخد درجة حرارة 30، 85 دقيقة. عندي هلا هون الألوان المركبة أو الألوان الاصطناعية كمان عاملين له 4 أقسام، مثل ما شفنا هون بالأبيض للقطنيات عاملين له 4 برامج. كمان عندي الألوان الصناعية عاملين له 4 برامج. البرنامج على البارد، على البارد بياخد 90 دقيقة. برنامج 30 درجة حرارة بياخد 100 دقيقة. برنامج 40 درجة حرارة بياخد 140 دقيقة. عفوا درجة حرارة 40 بياخد 125 دقيقة. عندي برنامج كمان الألوان الاصطناعية، الألوان المركبة درجة حرارة 60 بياخد 120 دقيقة. مثل ما انتبهتوا معي البرنامج ال40 درجة حرارة 40 بياخد 125 دقيقة، أما البرنامج 60 درجة حرارة بياخد 120 دقيقة، يعني درجة حرارة أكتر وقت أقل ب5 دقايق تقريبا في فرق بالوقت. وبهيك بكون انتهينا من البرامج. إن شاء الله تكونوا عم تستفادوا من الفيديوهات تبعي.
هلا عندي لشغل غسالة مشان اقدر. هلا طبعا عندي بعض الكبسات هون اللي هلا حاشرح عنها، هي اللي بتغير الوقت بالبرنامج بفترة زمنية ما بين 10 ل 15 دقيقة. مثل مثلا بداية هلا رح نقول على التنشيف، على كبسة التنشيف اللي احنا بس ضويناها صارت سرعة تنشيف. هلا الغسالة بتاخد سرعة تنشيف 800، هذا الموديل بياخد سرعة تنشيف 800. إذا كبسنا الكبسة وعطت إشارة الضوء صارت سرعة التنشيف 500. نقصت هي إمتى بنستخدمها؟ نحن فينا نستخدمها بالصوف، بس نحط على برنامج الصوف مشان ما يتجعلك الغسيل، أو على الحرير مشان ما يتجعلك الغسيل. فينا نكبسها خليها ما تنشف بشكل كامل أو شكل 80% أو 100%. فينا نكبسها خليها شوي مرطبين الغسيل، شوية رطوبة مشان ما يجعلك الصوف. بس نلغي الضوء صارت رجعت درجة سرعة الدوران 800. هون عندي بس اكبسها. إضافة شطف، إضافة شطف شطفة زيادة تبع اللي بتاخد معطر الغسيل، يعني كمان بتفرق هون. مثل ما حكينا بتفرق تقريبا شي 10 دقايق بصير وقت البرنامج اللي حكينا عنه. كمان اذا كبسناها بتم اخذ برنامجها النظامي. هون عندي البرنامج اللي دائما بنحكي عنه، الفض وقت نحن بنكبسها هي كبسة بدنا نحط دواء غسيل بالجنبين، بتاخد غسلة فض من درج، الغسلة الأساسية من الدرج الثاني. إذا ما بدنا إياها، إذا لاغينا نحن بنحط وجبة دواء الغسيل نص هون ونص هون. في حال كبسناها بدنا نحط وجبة كاملة غسيل، دواء غسيل معيار كامل هون ومعيار كامل على الجنب الثاني. هلا هون عندي الطفي، تشغيل، ايقاف مؤقت، وبنفس الوقت ابطال للبرنامج. اذا تم ضغطها 3 ثواني تعمل ابطال للبرنامج. طبعا الاشارات عندي كبك هون انه السماء اخذت امر، بس نعطيها امر بتعطينا انه عم تغسل. بس يخلص البرنامج بتعطينا الضوء، تشتغل الضوء الاحمر تبعها، ضوء البتين انتهاء البرنامج. طفي التشغيل مثل ما حكينا عنه اللي هو هون لحاله. بهيك بكون عملنا شرح كامل عن غسالة نوع التوس. ان شاء الله تكونوا عم تستفادوا من الفيديوهات اللي عم نزلها. وبرجع بشكر كل مين عم يتابعني، واللي مو مشترك بالقناة يرجع يشترك بالقناة، يفعل زر الجرس ليوصله كل شي جديد. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو، وشكرا. برجع بقولكم شكرا لكم كتير على المتابعة.